متابعين الكرام، يعني الراحة النفسية max. طور جالس، تغريد ما شاء الله كلش حلو، لساناته صحيحة ما بي غلط. صار له عندي سنتين و8 اشهر. دائما اسمع بيه البلابل الصغار، لاجيبهن هن يسمعن من عنده. max، هذا max يعني ما ينباع. يعني هسه واحد يعطيني مبلغ بحيث انه يقول لي مثلا سعر، مثلا سعر ورقة، يعني ايش قد الورقة هسه سعرها؟ 150,000. ما بيعه واني الممنون، يعني مو هاي، لان شنو؟ لان هو البلبل فارض نفسه علي. بلبل ما شاء الله تغريد حلو، تغريدة صحيح، جمالية. يعني بعد شنو؟ يعني ليش ابيعه؟ وليش ابيعه بسعر حتى لو يعني سعر يعني غالي؟ البلبل هو اللي شريده، يعني بالبلبل هو موجود بيه. فيعني البلبل ما ينباع، الزين ما ينباع. ولا تصدقون جناي يبيع، لا تصدقون جناي العفو يبيع بلبل top، لا تصدقون. هاي اذا الله لا يقول له محتاج، الله ان شاء الله لا يعوز احد. ما شاء الله شوفوا شلون غير، قام يغير. max طور جالس، يعني مو الي، بس هسه منين صار له سنتين و8 اشهر صارت بي الاء، يعني ركد وصار بي امل بالقفص. من افضل البلابل اللي عندي هذا اللي البلبل يقولون عليه ما ينباع. ان شاء الله الله يحفظه ويبعد عنا كل الامراض. احلى max. كان قبل ما ياكل من ايدي، بس هسه ما ادري ياكل. كان قبل ياكل يعني ما ياكل اذا خليله. ها يجي ياكل باعو. يلا لا تخاف، تعال كل تعال. تعال كل. تحياتي.